ملي كتكون مع صاحبتك وكيوقفك بوليسي. ناري حرقتي stop. واني انت معايا نحرق كلشي انا. كضحك، هو دابا غادي يشدك البوليسي. يشدني البوليسي. يلا هاني زيد. السلام عليكم. وعليكم السلام الشاف. اوراق السيارة من فضلك. ايا مرحبا الشاف. عندك مخالفة ديال 300 درهم. ماشي مشكل، هاكا هي 600 درهم الشاف. ديال اش 300 درهم اللي زايدة؟ دير واحد المخالفة غنديروها من هنا لشويه الشاف. مخالفة اخرى انا نوريك. وملي كتكون بوحدك. سير اصاحبي تا والله ما نوقف في الضوء الاحمر بالله. بوليسي. السلام عليكم. وعليكم السلام الشاف. اوراق السيارة من فضلك. علاش الشاف اش درت؟ الله يرحم باك ديرني بحال خوك الصغير الشاف، والله الا خدامه ب 39000 ريال وخصني نمشي عند والده مسكينه مريضه وزيدون الطوموبيل ماشي ديالي وخاصني 100 درهم باش نخلص الماء والضو، ديرني بحال خوك الشاف الله يرحم الوالدين. هاك هاك خذ 100 درهم. الله يرحم الوالدين الشاف، الله يخلف عليك. يلا حيد لي من هنا. الله يرحم باك شي فيها الله يرحم باك. دايما دموع دموع.